السلام عليكم ومرحبا بيكم في حلقة جديدة من البودكاست ديالنا اللي كيهم كل مرأة وكل أم وكل وحدة كتحاول توقف على رجليها من جديد. اليوم غنهضروا على موضوع كيمس بزاف ديال النساء ولكن قليل اللي كيهضروا فيه: اكتئاب ما بعد الولادة. رمشي كل شي فرحة وضحك منين كتزاد البيبي. كاين كذلك التعب، البكاء، القلق، الإحساس بالتقصير والوحدة، وهذه كلها مشاعر طبيعية. أنا هنا نقول لك إلا كنتي كتعيشي هادشي دابا راه مشي بوحدك، وراك ماشي ضعيفة، وراه كاين طريق باش تخرجي من هاد الظلمة. أول حاجة فهمي اللي واقع ليك. راه التغيرات اللي كيوقعوا في الجسم، الهرمونات، قلة النوم، المسؤولية الجديدة، كل شي هادشي كيجمع وكيأثر على نفسيتك. مش انتي اللي اختاريتي تكوني حزينة، ولكن تقدري تختاري تبدأي تتعالجي. تاني حاجة عبري، تكلمي حتى إلى غير بكيتي قدام شي حد كتثقي فيه، راجلك، أمك، طبيبتك، ولا حتى صديقة في المساج. ما تبقيش ساكتة، حيث الصمت كيزيد يضغط على القلب. وثالث حاجة ما تضغطيش على راسك. البيبي ما خصوش أم مثالية، خصو أم مرتاحة وحنينة. ما تسمحيش للأفكار بحال أنا ما قداش، أنا فاشلة، علاش ما فرحتش بحالي بحال الناس تدمريك. هاد الأفكار جاية من الاكتئاب مش من حقيقتك. ورابع حاجة نعسي إلى قديتي، حتى إذا كانت غير نص ساعة غتفرق معاك بزاف. وقولي لأي حد معاك في الدار يعاونك، حيث مش عيب تطلبي المساعدة. وخامس حاجة ديري حوايج صغار كتفرحوك، قهوة في الصباح بلا ما حد يزعجك، دوش دافي، نزهة خفيفة، موسيقى هادئة. صافي غير شوية شوية رح تردي روحك. وسادس حاجة شوفي طبيبة إلى حسيتي أمور كتزاد. كاينين علاجات نفسية وكاين أطباء وناس يفهموك، مش ضروري تمشي الأمور بعيد. وسابع حاجة والأهم قربي لله. راه القرب من الله في هذا الفترة كيصبر، كيهدي، وكيرجع التوازن لقلبك. وخاكتك حسيتي راسك ضايعة دابا، صدقيني غادي تجي أيام ترجعي تضحكي من قلبك وتشكري راسك أنك صبرتي وواجهتي. انتي قوية، والأمومة مشي سهلة ولكن انتي قادة. وما تنسايش من بعد العاصفة كيجي الصفاء. وبارتجي هاد الحلقة مع كل أم كتعيش لحظة صعيبة، وقولي لي في التعليقات شنو المواضيع اللي بغيتي نناقشوهم في المستقبل.